عشان ما نكرر رواية. اخواني احبتي، هؤلاء ليس عندهم علمية، ترى ما لكم علاقة يدافعون على عرض النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة، ترى وحقكم ما يعرفون شيء على الصحابة، سيره الصحابة هسه الصعده قل له اقرا لي سيره الصحابة، ما يعرف. يعرف هو بس واحد اسمه الفاروق، واحد اسمه الصديق، واحد اسمه ذي النورين، وصاحب خطين، ووحده ام المؤمنين وهاي وياها حفصة ام المؤمنين، وخالنا معاوية، بس هذني ترى طلع برا يضيع. يعني انت تقول انه عدد لي اسم الرباعي، ما يعرفه. عوفك عن اسم الرباعي، قل له شنو موقف الخليفة الاول او الثاني في معركة غزوة الخندق، وين راح؟ وين عثمان؟ وينه؟ ما يدري بي وينه. عثمان للعلم طفر من معركة خندق. قال له محمد ترى بيتنا ما حد باقي بس النسوان. عجيب. كان نسوة تشي الزينم كلها طالعه للمعركة. الله يقول ومنهم من يقول بيوتنا عورة وما هي بعورة الا ان يريدون فرارا. الله اكبر. هذا بس البيوت ظل بس النسوان، هو يا الظال بالمدينة، هي الزلم كلها طالعه للمعركة. فكذا النبي محمد قال له محمد، قال له حبيبي، قال له تريد اروح للبيت، قال له شكو؟ قال له النسوان والله ضالات بالبيت وحدهن. عجيب. سيله هذا وين؟ ما يعرفهن. فهؤلاء دينهم مبني ومعتقدهم اخوان مبني على الكذب، مبني على التدليس. يعني عندهم اخوان تخيلوا، يعني واحد يدعي انه حافظ القران ويتبع القران وعندهم 500 رواية. تخيل اخي الكريم، 500 رواية ثابتة تعتقد بان القران ناقص. 50 رواية فقط روتها السيدة عائشة، 100 رواية راوي عمر ان القران ناقص. تخيل. ويجيك احنا اهل القران، القران الذي يقرا حاليا بنهايته حفص، بنهاية القران تجدون حفص في بيت اي واحد، حفص شيعي هذا، يقرؤون قران مال واحد قراءة شيعية، حتى عنه البخاري يقول حفص كذاب، يقول عنه مسلم سارق، يقول عنه الامام احمد بن حنبل حفص ابن سليمان كان يسرق النسخ. العلامة الاميني شو يقول؟ احد علمائنا، حفص من موالي اهل البيت ومن تلاميذ ال محمد. يعني الذي في نهاية القران المكتوب اسم هذا القران يقرا بقراءة حفص، حفص شيعي. اي واحد عنده قران بالنهاية تجدونه. يعني هسه لو نروح اقصد على القراءة انا بقراءة حفص، بس هذا ما ادري الطبعة بيها او لا. يعني بيت أي واحد تقدرون ترجعون. تم طباعة هذا الكتاب بعون الله تعالى وبعد تمديد من السنوات بقراءة حفص عن عاصم بما توارد عليه الحفاظ. هذا حفص اخواني تكتبون ترجمته عند السنة وعند الشيعة كلها تقول لك شيعي. يعني هذا القرآن اللي عندكم قراءة شيعية. تخيلوا. بعد لا بالقرآن عندكم حاط، لا بالمعارك، لا لا لا. طيب شيرون.